السلام عليكم ورحمة الله. طويل العمر، نحن نبارك لكم 24 سنة من ميلاد هذا الكأس. دائما ما تصرح وتقول نريد أن تعود الخيول الأصيلة إلى موطنها الأصلي، وفعلا عادت في هذا التنافس. صحيح أن الخيل العربية من الجزيرة العربية، وإذا رجعت تنافسني سواء العربية أو اللي ينحدر من الخيول العربية اللي هي ثرابريد، فهذا شيء جميل، ونشوفها على أرضه في الجزيرة العربية هذا يشرفني. كل يوم لك مجد وانسى مجدك العامي، دائما ما تقول كذلك. الموسم الماضي 30 جروب 1، فريق جودولفين على مر هذه السباقات منذ انطلاقة هذا الفريق يقدم إبداعات، واليوم شفنا كذلك انتصارين. أنا قصدي في هذا أن كلنا نحن اليوم له مجد وانسى مجدك العامي. أنت ما تجلس تقول سويت وسويت وبسوي، ولكن افعل الآن، فحاول الآن أن تحصل على أعلى مرتبة. العمر بتجمع هذه الخيول الأصيلة من كل أنحاء العالم، راضين عن هذه النسخة ما وصلتم إليه في كأس دبي العالمي؟ أنا راضي جدا جدا، وخاصة أن الضيوف والملاك والمدربين والخيل مبسوطة. طويل العمر، ذكرت في كتاب قصتي أعظم حصان دبي ميلينيوم، والكل قرأ هذه القصة وانبهر بطرح سموه. صحيح. والأخ علي عندنا هني، بقول لكم شيء الآن. الخيل في الزمن الأولي، يعني الخيل والطير والسلوبي، إذا جاء مطر يدخل الخيمة مع العيال ويأكلن قبل العيال، فمعناه أن إذا راعيها وصديقها راح عنها تفتقده. وأنا لازلت عندي بعض بسيط من أني أجي وأكلمها. وأنت ما تشوف الخيل الآن عندما يجي راعيها إلى اسطب صرخة، فلهذا السبب ترحيبه به يقول لأنه جاي. لكن اليوم المدربين والعمال يجون والمدرب يجي يشوف الخيل الصبح، وبعدين تدخلها ولا يشوف ولا ثاني يوم يصل، فما في علاقة اللي هناك. فقدنا هذه العلاقة اللي بيننا وبين الخيل. يعني الخيل تعرف رأيها. مثل أنا قريت قصص أن الخيل إذا مرض رأيها ولا هو اللي جاب الأكل ما تأكل، فمعناها أن حبها للخيل والتعرف عليه. بس اليوم الاسطبلات والملاك أصبحوا بس، أما قبل أو أنا جوابي على دبي ملي اليوم في هذه الروح، هو شديد وقوي وخطر، ولكن أنا يعرفني ويكون معاي من السهل. سؤالنا الأخير طويل العمر، امتلكت أفضل الخيول في السباقات وامتلكت أفضل الفحول في الإنتاج، سؤال ممكن نصيحة للملاك في عالم السباقات وعالم الإنتاج؟ الملاك هم عارفين اللي يريدونه، بس يعني أنا أقول لك أن الفحل دبي ميلينيوم هو جاب دباوي، ودباوي اليوم أشهر فحل في العالم، أشهر فحل في العالم، ونحن مستمرين في هذا. وأنا ما عندي بس دبي ميلينيوم، أنا كل سنة عندي حب جديد ويا خيل جديدة، خيل صغيرة أتمناها وارغبها واختارها، فكل سنة يتجدد هذا الحب خيل غير. دائما ما تصرح نحن أنا أحب الخيل وأحب كل اللي يحب الخيل. صحيح. شكرا.